انا عارفه ان في ناس كتير عارفين الاكونت ده عن طريق الريفيوز اللي انا كنت بعملها على الاماكن اللي انا كنت حطاها، وعن الفويس اوفر. وعارفه كمان ان انا عشان مش بظهر كتير فممكن يكون الفيديو بيظهر لك فور يو مره و20 مره لا، لان انا مش بدخل كل يوم بعمل فيديو. بس كنت حابه اقول كلمتين من قلبي. انا ليه عامله البيج دي على تيك توك وعلى انستجرام وعلى يوتيوب وعلى كل السوشيال ميديا عموما؟ انا اول ما بدات السوشيال ميديا انا كنت بتكسف جدا جدا ان انا اطلع اتكلم في فيديو، بالرغم ان انا كنت بشتغل مذيعه في الراديو، ودي كانت هوايه لانها ما كانتش شغل، ما كانتش باجر يعني. دي كانت هوايه، كنت انا بتمنى ان انا اشتغل الشغلانه دي من وانا في الكليه، بس انا ما اشتغلتهاش واشتغلت في مجال تاني خالص. فحبيت ان انا بعد فتره ان انا ارجع لهوايتي القديمه وان انا اعملها. طب ليه كانت مذيعه راديو بالتحديد؟ علشان انا دايما كان عندي اللي انا بقى زمان لما كنت بسمع مذيعين الراديو دول كنت دايما بتخيلهم بشكل معين. ما كانش في سوشيال ميديا فما كنتش عارفه شكلهم ايه، فكنت بحب دايما ان اللي يسمعني يكون بيتخيل دي شكلها ايه، بتتكلم ازاي. كمان الراديو كان بيديني شويه خصوصيه ان انا مش حد شايفني، مع ان كل البرامج بتاعتي كانت هوا. بس ده كان بيديك شعور بالامان شويه. اي نعم كانت اول حلقه كان قلبي فعلا بيدق وكنت سامعاه اكتر من صوتي اللي انا كنت بتكلم بيه، بس ده كان بيديني ثقة في نفسي أكتر، إن أنا أعرف أتكلم وأتكلم بسهولة وأتكلم بأريحية وأتكلم بحيادية. ففكرة الفيديوز دي بالنسبة لي ما كانتش فكرة محببة لقلبي، بس لقيت ان هي اسهل طريقة ان انا ممكن اوصل بيها. طب انا ليه بحب الراديو اصلا وليه بحب الكلام؟ انا بحس ان الكلام ده اسهل وسيلة ان احنا نتعرف بيه على بعض او نتكلم مع الناس لو عايزين نوصل لهم حاجة معينة. انا طول عمري مؤمنة جدا ان الانسان سيرة، وان تأثيره ده اهم حاجة في حياته. يعني انا لو شغالة اي شغلانة هقدر اثر فيها مع الناس بخدمة بقى، بكلمة، بنصيحة، هسيب اثر ورايا. ده اللي انا بعمله وده اللي انا بحبه، ده اللي انا بتمنى ان يوصل للناس. فانا ما كنت مثلا بعمل ريفيوهات عن الاماكن علشان مثلا اماكن رحتها فبدي ريفيو على الناس، لان انا مش باخد اجر مثلا على الكلام ده، فيكون الريفيو حيادي جدا. بقول حلو او وحش او اسعاره او ايا كان، فالناس ممكن تصدقني وتعرف المكان ده لو مش عارفينه ويروحوا لو هم محتاجين. لما كنت بعمل فويس اوفر لان بتكلم عن خواطر وحاجات كتير انا كنت ببقى حاساها او شايفاها حواليا من اصحابي. ولما لقيت الفيديوهات بقى بتديني الاريحيه اكتر ان انا اتكلم في مواضيع اكتر، ان انا اوصل معلومه اسرع، ان انا اخد راي حد او حد ياخد رايي، او ان انا ممكن اسيب اثر، فانا اتجهت لده. انا عارفه ان الفيديو طويل، وانا عارفه ان ممكن ما يكونش همك اصلا الفيديو ولا انا، بس انا حبيت للي مهتم ومعايا في الاكونت. وشكرا جدا لكل اللي موجودين على الاكونت، واتمنى تكونوا موجودين عندي في الاكونتس التانية. لان للاسف انا بعد ما صفحه الفيسبوك بتاعتي كانت معديه ال 100,000 وكانت كلها اورجانيك، انا ما اشتريتش اي فولورز. للاسف لما اتقفلت بعد الاحداث الاخيره لفلسطين، فالناس اللي على الفيسبوك اللي ما كنتش بنزل صور كتير ولا فيديوز كتير، فهم ما قدروش يلينكوا ان الشخصيه دي هي انا. فانا مش حابه ان ده يرجع تاني، وحابه ان احنا نكون موجودين مع بعض على كل السوشيال ميديا، عشان لو لا قدر الله اي حاجه حصلت على اي اكونت نبقى موجودين مع بعض في الاكونتس التانية.